السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنصاوبوا la salade niçoise كتجي رائعة. هادو هما المقادير. عندنا مطيشه cerise اولا مطيشه العادية، عندنا البيض مسلوق، البطاطا حتى هي مسلوقة مقطعه طريفات، عندنا الخس حتى هو مقطع بحال الربيع تقريبا طويل، وهذا الجزر الخيزو، الخيار، البربه، وكاين عندنا هنايا les choux، هذا les choux. كاين الزيتون للتزيين، كاين الزيتون، كاين السمك ديال المعلب، وكاين هنا التزيين. هادشي كلشي غنشاركو معكم المشاهدين. الخيار مع الفجل غادي يكون للتزيين. غير تبعوا المراحل معنا المشاهدين، كلشي ان شاء الله غادي نتبعوه مرحلة بمرحلة. عندنا المايونيز حتى هو غادي نخدموه، غير بقاو معنا المشاهدين. حتى هو كلشي هادشي غادي تخدم وغتشوفوا كيفاش داير. وبالنسبة للمايونيز، وكاين مازال هنايا سميتو باقي هنايا الروز، وكاين ال maïs. هادو هما المقادير اللي خاصنا كاملين. دابا غادي نخدموا ان شاء الله. هادو هما المقادير ديال المايونيز. هي هادي: عندنا جوج بيضات، عندنا كاس ديال الزيت، عندنا شوية الملح وشوية ديال البزار، شوية ديال الخل وشوية ديال la moutarde. donc دابا غادي نديرو جوج بيضات ديالنا هما هادو، ونزيدو عليهم الملحة والبزار حتى هو، يعني كلشي هذا غادي نديرو كلشي في دقه واحدة ونطحنوه. نبقاو نلوحو الزيت شوية بشوية، الزيت غير شوية بشوية، ما غاديش نلوحوها في دقه واحدة باش يطلع لينا يعني المايونيز ديالنا مزيان. صافي، كما قلت لكم، الملحة والبزار، شوية ديال الخل و la moutarde. نديرو واحد 4 المعالق ديال الخل. اللي بغاها ما حامضاش بزاف ما يديرهاش، ولكن هي كتجيب الخل زوينة. صافي، وغنديرو la moutarde، جوج معالق ديال la moutarde. اللي بغى يطلعها يعني بالطراب ممكن يطلعها. غادي نطحنو كلشي في دقه واحدة. صافي، ونبقاو نزيدو الزيت شوية بشوية حتى نكملو الخليط ديالنا باش كطلع لينا مزيان. صافي، وحنا دابا ان شاء الله غادي نزيدو الزيت واحد شوية، تقريبا واحد ربع ديال هذاك الكاس، ومن بعد نبقاو نزيدو. دابا حنا كنطحنو هاد المايونيز وحنا كنزيدو الزيت حتى كتولي تعقد. اللي بغاها عاقده بزاف ممكن يزيد الزيت، حيت دابا الزيت هي اللي كتعقدها ولا كترخفها على حسب شحال ما درتو ديال الزيت. ها هي بدات معنا كتدير. انا بصراحة زدت فيها شوية ديال زيت العود، الا بغيتو الزيت الاخرى زيدوا فيها الزيت الاخرى. صافي، ها هي موجودة عندنا. دابا غادي نحطوها على الجنب باش تكون موجودة عندنا، باش منين نخدمو نلقاوها موجودة. صافي، هي هذه كتجي رائعة المشاهدين، كتجي زوينة بزاف، كتجي قاصحة وخاسره بحال هذيك اللي كتباع. صافي، دابا هذه غادي نحطوها جنب، هي اللي باش غنخلطوا الروز، وهي باش غادي نخلطوا نديروا la sauce من الفوق. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للتزيين. كما قلت لكم راه غادي نصاوبوا التزيين هو هذا. عندنا الخيار كنقطعوه دواور رقيقين، وحده كنقطعوها شوية غليظة باش منين نديروا الورده ديالنا ندخلوها في هذيك اللي غليظة. صافي، غادي نبقاو نحطو وحده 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 وحده، ومن بعد غادي نبقاو نجمعو غير بشوية المشاهدين، راه حيت هي شوية صعيبة، ولكن يشدو بقاو تلويو، شدوا شوية بيديكم من التحت وتبقاو تلويو. صافي، نبقاو نجمعو، نبقاو نطويو بحال اللي كنطويو شي بريوات. صافي، في الاخر كنلاقيوها مع هذيك التحتانيه ونشدو مزيان لتحت. voilà، شي كتجي بحال الوريده. صافي، دابا غادي ندخلوها في وسط هاد الخيار ديالنا اللي غليظ شي شوية. هذا راه غليظ شي شوية باش يرصى لينا باش ما يتقطعش. صافي، غادي ندخلوها من التحت ونقادوها. انتم غتشوفوا غادي نقادوها. هي هذه ملي كتدخلوها راه ضروري خصها تقاد، خصنا ندخلوها النص تقريبا. شوف كتجي بحال وريده واعرة. ومن بعد غادي نقطعوا هذاك لتحت باش منين نحطوها يجينا مقاده. ها انتم غتشوفوا كيفاش بحال هكذا، بحال هذاك الشكل. اللي ما بغاش يقطع ممكن يخليه، ماشي مشكل. انا دابا حيت قطعته باش يجيني مقاد، باش نوريه لكم مقاد. صافي، غادي نديرو، بغيتو ديرو خيزو معاه رقيق، بغيتو ديرو، انا درت الفجل كيعطيني داك اللون ال rose. صافي، من التحت ممكن نحطوها بحال هكذا. صافي، نديرو عليها هاد التزيين بحال هكا، بحال اللي كنلويو، بحال شي كنلويو شي ورقة غير بحال هكا وكنحطوها. صافي، كنحطوها كتجي حتى هي بحال الوريده. وصافي، نستمروا حتى نكملوا هاد الوريده ديالنا. الا بغيتو التزيين ولا شي حاجة هو هذا. صافي، انا déjà كنت مصوبه وحدين، دابا صوبت معكم غير هذه باش تشوفوها، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش صوبت وحدين اخرين كيجيو رائعين وكتجي زوينة بالصراحه. مزيان بزاف، كترافق les salades ولا شي حاجة كتجي زوينة، وخصوصا الا كان الضيوف. هادشي الا كان الضيوف هو هذا الشكل ديال المشاهدين، كتجي وريده واعرة زوينة. ان شاء الله انا كنتبع معكم مراحل كاملة كما كنصاوب عندي، عندي في الدار كنوريكم المشاهدين. صافي هو راني صوبت déjà، صوبت واحد 4 وهذا الخامسة خليتها حتى الاخر باش نوريها لكم. عندنا مطيشه كنشدو غير مطيشه كنقيوها وكنحيدو لها بحال الصمطه كنديروها طويلة. صافي كنبقاو نلويوها، ملي كنلويوها كتولي عندنا هي اصلا بحال الوريضه، حيت هي اصلا ديك الجلدة كتقطع موجه، ما كتقطعش نيشان، ملي كنقيوها كتجي موجه. صافي وغادي نلويوها ونديروا لها حتى هي بحال وريضه بحال هكا. صافي نحطوها هي اللي غادي نحطو الفوق. شوفوا المشاهدين انا تبعت معكم دابا المراحل شوية بشوية باش تعرفوا كل شيء ان شاء الله، توجدوها الا جاو عندكم الحباب ديالكم ولا يعني العائلة وداك الشيء كل شيء. صافي هي هذا التزيين غادي نحطوه حتى هو على الجناب، ومن بعد ان شاء الله غادي نبداو ان شاء الله نحطو في الطبسيل ديالنا la salade. صافي غادي نحطو ديك الخس اللي قطعناه رقيق، قطعناه بحال اللي غنديروه هكا الساندويتشات ولا شي حاجة، قطعناه رقيق، وغادي نخويو ديك البلاصة اللي في الوسط باش نحطو فيها الروز. صافي غادي نوجدها دابا هكا وعاد ندير الروز. صافي دابا ها هو الروز ديالنا غادي نخلطو حتى هو هذا. صافي غندير الروز ال maïs، وغادي ندير يعني المعلب، السمك المعلب يعني حتى هو. غادي نديرو المايونيز باش غادي نخلطو هذيك المايونيز ديالنا اللي صوبنا قبيلة، هي باش غادي نخلطو. راه كلشي المشاهدين كنصوبو في الدار، ما كنشري حتى شي حاجة انايا. صافي هادشي اللي دابا غادي نخلط، وغادي نعمر في واحد الزلافه باش تجيني منين كنحطها في وسط الطبسيل كتجيني مقاده. غير نتوما كتحطوها وانتوما كتدكسوها، يعني كتضغطوا عليها مزيان باش ملي تحطوها ما تحلش ليكم. صافي دابا حنا كملنا الزلافه ديالنا، غادي نديرو على داك الخس اللي صوبنا. شتو المشاهدين غادي نضغطوا عليه مزيان مزيان، ودابا غادي نحطوه هكا، نحطوه ها هو كيجي دائر وكيجي على شكل قبه، يعني كيجي زوين. دابا غادي نحطو الباقي ديال الخيزو داكشي، هو هذا خيزو غير محكوك في الغليظة، في الحكاكه الغليظة. صافي وغادي نزينو الطبسيل ديالنا، كتجي رائعة والمذاق غزال المشاهدين. هذا les choux حتى هو هذا les choux ديالنا غادي نحطوه حتى هو على جوج جهات، كنحطو على جوج جهات باش كتجينا مقاده la salade ديالنا. هاد البطاطا مسلوقة ومقطعه وما دايرش ليها الملح المشاهدين، حيت دابا المايونيز مالحة، الا بغيتو نتوما ديروا الملحة ديروها. المهم انا ما درتش الملحة. هذه البربه حتى هي غادي نديروها في الجناب. هادشي كله زوين وصحي وزوين بزاف يعني، والشكل ديالو كيجي رائع، وحتى الوليدات وكلشي كيعجبهم، حتى المنظر كيوكل المشاهدين. الا كان المنظر زوين كيوكل يعني الوليدات وكلشي. غادي نحطوا الخيار في الجناب نزينو به، وهذا بحال هكا. هاد la salade المشاهدين راه ممكن توجدوها الناس اللي غيجيو عندكم، يعني الضيوف، غزاله وزوينه بزاف ومذاق رائع رائع. يعني عوض ما كنبقاو حائرين شنو نديرو شنو هذه la salade l'entrée، يعني باش تسبقوها للضيوف ديالكم، وممكن ديروا الباقي الاخر. هذه مطيشه ديالنا اللي حطيناها في الوسط كما قلت لكم، البيض غادي مسلوق غادي نزين به في هاد الجناب بحال هكذايا. كتجي بصراحة كيجي المنظر زوين وبزاف. يعني كل واحد والافكار ديالو، ممكن تزينوا نتوما كيما بغيتو. هاد الافكار ديالي انا يعني درتها بحال هكا. درت الزيتون، راه المذاق ديال الزيتون مع البيض مع المايونيز مع هاد الخضر راه كتجي رائعة رائعة. هي راه كيديروها في المطاعم كتجي واعرة بزاف. ودرنا مطيشه cerise، او الا كانت عندكم مطيشه اخرى ممكن ديروها حتى هي، كتعطي واحد المنظر زوين. وكاين عندنا هنايا يعني الحوت معلب، هذا يعني ما بغيتش نقول السمية المشاهدين كتعرفوا على حسب سميتو. صافي غادي نحطو هاد التزيين، و déjà دايرينه في الروز، حنا دابا غير زينا به. صافي من بعد غادي هو هذا كملنا، وغادي نحطو ديك يعني ديك الوريضات اللي زينا. صافي نحطوهم، ومن بعد غنديروا المايونيز ديالنا فوق كل شيء، يعني فوق الباربه، باش ملي كياكلوا المايونيز مالح مع داكشي، ما فيش الملحة بزاف، ما فيش الملحة اصلا، انا ما درتش الملحة. صافي كيجي الشكل ديالها رائع المشاهدين. شفتوا كي جات. كتجي رائعة رائعة بزاف. غير جربوها المشاهدين، راه كتجي زوينة بزاف وبصحتكم الا درتوها. وان شاء الله ديما الافكار غادي تكون ان شاء الله، حيت هادشي راه كنحتاجوه المشاهدين، بعض الخطرات كيجينا على غفلة شي ضيف. ايوا نتمنى يعجبكم وبصحتكم، ونشوفكم في الفيديو الجاي المشاهدين. مع السلامة.